الفريق يظهر ما عندهم شيء، والله ما عندهم بعد شيء. ممكن ان يكون ما عندهم شيء، مثل المجال. المنتخبات ال 16 في الدور الثاني. كرة في وسط الملعب في عمي ما عندهم داعتك، لان يشوفون جمهور مو باصات، ما في ضغط عليه. دخل يضغط عليه، لا يضغط، يضغط، خليه يضغط عليه. شوف ضغط عليه، شوف عمي وانا ضغط. بعد ما هذه. لا بس يضغط، بس يضغط، شوف بس يضغط عليه، بس يضغط عم، بس يضغط عليه. اليوم يعني المدرب حكيم شاكر من واجبات امام ولاعب المركز غير المركز، لاعب وسط في جهة الشمال. غير ترجع يا مهند، غير ترجع يا حبيبي. شلون طلعنا جاد؟ شوف هسه الجهة ميته، لان دخل جواد، جواد ميت. طارق دياب، ومرة اخرى يلعب توماس كوادي. والله يدوس قصة. الى دانيال يوتيس. والاوفر. دانيال يوتيس يلعب الكره مقطوعة من الامام، اقرب الى محمد، محمد جبار يلعب الكره. لا بس بشرفك حتى باصم مو شلون. الكل متكدسين قريبين متراجعين من منطقة الجزاء، يعني تاركين منطقة الوسط فارغة، مسيطرين عليها، فراغات واسعة ومسيطرين عليها لاعبين المنتخب الاردني. والله كلا صاعد. خطا كبير باداء المنتخب العراقي في وسط الملعب هذا. علبت عراقي؟ كان مدير ملعوب عند اللاعب بس طارق ديب. ما يشوف ضغط عليه، شوف هسه مو سلم اللاعب بس اضغط عليه، والله ينتهي هون اسمه ذول الانجليز. يلعب الى يوتيس، عادت الى كوادي. مو شوف رايحين، شوف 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 كوادي الى جورج لانجان. ما يطلع هذا، ما يطلع هذا، ما يطلع هذا. ومحاولة عند اللاعب براوس، براوس، براوس لاعب نادي ساوثهامبتون. محاولة يلا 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 يلا. مصطفى. شوف هذا جواد، جواد، جواد يحاول يمر الان، جواد علي عدنان الى محمد جبار، محمد جبار الباب. هذه المن حتى لو يعني همام طارق، همام، مهند، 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 مهند. جول! يا يابا. يلعبها مهند تروح من فوق العارضة الى ركلة مرمى.